حبايب قلبي، شلونكم؟ اخباركم؟ وياكم مصطفى العراقي Gaming بحلقة جديدة من لعبه ماينكرافت. طبعا شباب، اليوم جيتكم بحلقة جديدة. شباب، ما اعرف شلون اشكركم على 31 41 مشترك. شباب، والله ما اعرف شلون اوصف لكم الفرحة اللي بداخلي يا احلى متابعين. شباب، اولا جسمه وحنروح جسمه نشوفكم، وحنروح هسه شباب نروح ال hardcore، نبني اني وبهذا اليكس. شباب، ان شاء الله وهسه حنروح السوبر جرا، هذا ال hardcore راح اصور بيه احلى متابعين. ان شاء الله ما تزعلون، ان شاء الله تقبلون اعتذاري متابع يا احلى متابعين. وهسه نروح لبعض الاسامي يا احلى متابعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. شباب، هسه عندنا أول اسم هو حسين، هذا حسين، وها هي نور، وهذه علي. شباب، شوية صار بي غلط، علي، هذه زينب، وهذه حلا يا أحلى متابعين. شباب، بقى عندي اسم وهسه حدني وارجع لكم. بس شباب، اريدكم بالفيديو الجاي، هسه شوية راح نكمل منصة ونحكي وياكم يا احلى متابعين. وان شاء الله عجبتكم الاسامي، نذن الاسامي قدامكم، ان شاء الله عجبتكم. نريد بعد اسامي نحطكم زينب وهذا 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 اسمه. والشباب، إذا وصلنا لنهاية الفيديو، إذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات و bye. وحصل لكم اليكس. شباب، هاي اليكس تحكي وياكم، شو تريدين اليكس؟ like واشتراك، تفعيل جرس التنبيهات. يا احلى متابعين، bye.